بكر، ابو بكر، اطلعوا في بلفي. مجموعة دوكا رانا رايحين لصحابنا. شنو l'hôtel راهم؟ ميريديان. ميريديان. Bon باش ندخل l'hôtel من برا. دايرين spectacle، راه تشوف السبته، هذا السبته دوك على la police. راح نصوتوا شوية اذا خلاونا ندخلوا. هكذا ان شاء الله يخلونا. الله يخلونا ندخلوا، الله يسهل عليك. راني معكم انا. لقد وصلنا. سيء الألماني لا أبالي كلكع سلككم بالآلي بتضطروني أديكم العالية اللي بلدك ده عيالي عارف إنك صور وأناني نفسك تطلع تيجي في مكاني بس أنا في الساحة همجي وبربري ما تجيش عالسكة تجيش قدامي ما تجيش عالسكة أنا هرشك كشاف على عينه على وشه إحنا الدهب أشباهكم قشر أنت تفتح بقك بس أما نسكت ودي وربك مخليني فارسهم عيال معوجة يا حسرة دغري عايز التمن ارقام انا في الطب قول لي ليه انا احنا لو بالفيسبا برضو هنسبة مشوها فردة على المرور ده مش ديسلا العيال دي شيشنا كلوزة سجنة ما بينضفوش وسطهم عكرة كاتب لستة كل اللي يسرق هنصرفوه كيشت بكارت الفيزا جبت عربية جديدة ومش فاكر اللي اداني الفلوس سيء الألماني لا أبالي كلكع سلككم بالآلي بتضطروني أديكم العالية اللي بلدك ده عيالي عارف إنك صور. عفسة القوة واللي هي ال skate park هذا اللي رانا فيه اليوم، خدمت فيه في مونتين فيو عندي بزاف ودوكا راني عاود وليت نفس ال spot. بزاف شباب، بزاف شباب، قوة قوة. امين ما خدمش، كان في غيرو هذاك الوقت. صالح راهو يوجد double arrière. صالح les rollers صار عليلو. هذه la piste هذه اللي تعطيك les techniques ديك. انتم هلا كلها فاهمة انك شوف انجري على الهادي على الهادي انت رخيص يا صاحبي معايا سعر زميلي قول لهم ان الحك مش مانع فلوس بتزيد الغل بيظهر زميلي الالبوم على النار ناقص والتيت الموضة بتاعتكم دي قديمة وبيت مش بتفهم في الاصول التكريت ما انتوا لو عايزيني هتلاقوني سيء الالماني لا أبالي كلكع سلككم بالآلي بتضطروني اديكم العالية اللي بتجيب بلدك ده عيالي عارف انك صور واناني نفسك تطلع تيجي في مكاني بس انا في الساحة همجي وبربري ما تجيش عالسكة. حبيتوني بزاف صدقوني غير حبيتوني. و déjà دخل في ال rôle امن روحو مقابل ال show يا اخي بلومي منظر فلاي قال لك ما الجوايا. تعال درت لك فيديو، والله درت لك فيديو. هذا في كيرو خاوتي. The last day hotel. المجموعة بطل. حسين صباح الخير. بخير. حسين Bonjour. تبدلوا هذا بيك يا اخو، مشيت كنت قاعد معايا. في provisionnel لو زعاف زعاف زعاف. ابو بكر نعتذر على الصورة هذه، نعتذر. راح طيب اقلب. بلوم شيكو صحيح.